الاجواء كانت شتيوه، والحمد لله. كل مرة مرة الشتا مرة الشميشه، القضية زينة. فضلا طبعا، فضلا وليس امرا، اي واحد وصل معنا فهاد تقريبا دابا دقيقة على بداية المقطع، فضلا كما قلنا وليس امرا، يزيد يصبر معنا ويتحملنا شي شوية. كما قلنا يزيد يشاهد معنا. ويعاوننا شي شوية، يعاوننا كما قلنا بالمشاهدة. كذلك إذا أمكن ما غيخسر والو يشترك معنا، دير واحد اشتراك. المهم اشتراك ما كتخلص عليه والو. المهم إلا شاف المحتوى اللي دايرين عجبو وبغا يعاوننا، فله منا كل الشكر التقدير والاحترام. على أيين الإخوان، مقاطع ما كتبقى داكشي قليل، مشاهدة قليلة بزاف. شجعونا الإخوان والأخوات، شجعونا شي شوية. كتكون واحد الفرحة ملي كتشوف واحد المقطع، كتبقى تشوف هذوك الإحصاءات وكتبان لك المشاهدات كيبقاو تما غاديين. أي على أي كتبقى تشوف داك المشاهدة طن كل ثانية. المهم حنايا داكشي على قد الحال. أما القنوات الكبيرة اللي كيدير مقطع كيضرب الآلاف، فإلا شفتي هادوك الإحصاءات ديالهم، يعني داك المشاهدة كيفاش كدير، كتلقاها كتنقص. هذاك واحد تعرف بحال داك الرسومات البيانية اللي كانوا كيديروا لنا في الاجتماعيات، بحال في الاجتماعيات كنظن، ولا كتكون في الاجتماعيات ولا في statistique. يعني داك كتلقى داك واحد المبيان كيطلع وكيهبط بحال هكا. طيب الحركية كيفاش دايرة. المهم كل واحد كيخدم على راسو. الأحياء الشعبية كيف جاكم المنتخب الوطني؟ واش كاين فيه شي امال ولا؟ على اي بالنسبة للماتش ديال البارح فكان شوية واحد مهم شوية ولا بزاف، كان الضوء، نقولوا حنا كان الضوء بان شوية، ماشي نقولوا بان الضوء، ما نقولوش داك شوية ولا بزاف. فعالية. المهم راه كاين اللعابه، راه كاينين لعابه كبار. الفعالية اللي كتنقص وحيد عليها حتى داك، يعني الانسان تتكون في واحد الانانية اللي كيبغي راسو يسجل. شفنا داك البيت تبارك الله ديال الكعبي، تبارك الله تبارك الله، بيت واعر ماركة، بيت واعر. ودابا جوج ديال الاهداف، جوج اهداف واعرين. ديما نقول من احسن ما يكون. حتى داك طنان حتى هو على ما اظن، واش السمية هي هذيك ولا. المهم الكره عندنا ما بيننا وبينها غير الخير والاحسان. الى الانسان سمع شي حاجة ما هياش ما يضحكش علينا، الله يرحم الوالدين، وما لا يستهزئ. الاستهزاء صعيب شوية. المهم الضحك ماشي مشكل، الانسان يضحك، بغى يضحك يضحك، غير ما يستهزئش بينا، يضحك علينا شي ضحك اللي شوية بشكل تنبسطو معاكم، ماشي مشكل ماشي مشكل. هي حمام الامل. امل هذا je pense، واش الامل امال الامل. شحال هادي ما تحمحمنا في هذا الحمام، سبحان الله. حتى هي ولا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. على أين الله يهدي الشباب، الله يهدي الشباب ديالنا والوليدات ديالنا، الله يهديهم. التربية شي حاجة، التربية يا ربي وليداتهم، يا ربي فيهم يزرع بذور الخير. حاول الإنسان يزرع بذور الخير، بذور الشر ما تنفع حتى واحد. ديما مغرب، ديما مغرب. اليوم كنظن واخيرا يلعبوا توانسة، يلعبوا اليوم توانسة، الله ان شاء الله يتأهلوا. المهم حنا ما نجوش من افارقة بصفة عامة، خوتنا افارقة كاملين خوتنا. اللي مهم الروح الرياضية تكون افريقي، كنشاركو قارة واحدة اللي هي قارة افريقيا، فاللي يربح الله يسهل عليه. هادشي اللي كاين. تحياتي للجميع، السلام عليكم.